اهلا بيكم في حلقه جديده من اومنيفيرس واتشر. النهارده هنتكلم على فريق اغلب الناس مش عارفاه، وهو فريق ذا إليت. ناخد فكره عنه وعن اعضائه في الكوميكس. فريق ذا إليت ده فريق انتي هيروز تبع دي سي كوميكس او زولي في الكوميكس. كان شهر مارس سنه 2001. الكلام ده كان في العدد رقم 775 من سلسله الكوميكس اكشن كوميكس على ايد الكاتب جو كيلي. ظهورهم الاولاني كان في قصه اسمها واتس سو فاني اباوت تروث جاستس اند ذا امريكان واي. القصه دي اخذت تصنيف رقم 1 كاحسن قصه كوميك بوك في العقد الاول من الالفيه الجديده، واعظم قصه لسوبرمان على الاطلاق طبقا لمجله ويزارد. احداثهم دايما ليها علاقه بسوبرمان والجاستس ليج، وهم يعتبروا تقليد لفريق تاني موجود بالفعل جوه دي سي، وهو فريق ذا اوثوريتي التابع لوايلد ستورم كوميكس. الفريق ده برضه ساهم بشكل مباشر في تاسيس جاستس ليج إليت. الفريق ده متكون من ميتا هيومنز، هم مش بيؤمنوا بالقواعد او القوانين الحدود الدوليه او السياسات المحطوطه. هم بيشوفوا البشر نوعين، يا اما طيبين يا اما اشرار، وفي مهمه موجوده على عاتقهم ان هم يخلصوا الارض ويطهروها من الحسالة على حد قولهم. اول مهمه ليهم كانت في ليبيا. كان في معركه شغاله ما بين قرد معدل وراثيا وقوات الجيش الليبي. هم بييجوا بيموتوا القرد ده وبيموتوا كمان القوات، بيموتوا 2000 جندي. سوبرمان لما بيجي بيتخض من اللي بيشوفه. ابتدى يحصل قبول في الشارع الامريكي تجاه الفريق ده. الناس شافت ان طريقه الفريق ده احسن من طريقه سوبرمان، ان هو يقبض على المجرمين وبعد كام شهر يهربوا ويعملوا جرائم تانية. الناس دي شافت ان الفريق ده فعالين اكتر من سوبرمان، وان طرق سوبرمان بقيت قديمه ومبقتش تنفع مع الوقت الحالي. سوبرمان بيقابلهم، بيحاول يفهمهم ان اللي بيعملوه ده غلط، ما ينفعش يموتوا الناس، وبيطالبهم بالتوقف عن اللي بيعملوه ده، بس هم مش بيقتنعوا. بيعملوا له تيليبورتيشن. بعد كده بيخش في نقاش فلسفي عميق هو وابوه حوالين العالم محتاج ايه، وهو اللي بيعمله ده صح ولا غلط. بعد كده بيضرب واحد منهم كان على وشك ان هو يموت كائنات فضائيه. بنشوف ان بيحصل صدام ما بينهم، بيتفقوا ان هم يخشوا قصاد بعض في معركه. سوبرمان بيطلب منهم ان هم يروحوا مكان بعيد، فبيروحوا بالفعل قمر من اقمار المشتري. بيبقى فيه درونز عشان تصور المعركه لسكان الارض. بنشوف ان سوبرمان في الاول كان هيتغلب، بس بعد كده بيمشي يقتل واحد ورا التاني. بعد كده بيستخدم الهيت فيجن بتاعته على عقل مانشستر بلاك قائد الفريق عشان يلغي الجزء المسؤول عن قدراته. مانشستر بيعيط يقول له انت مش بتموت، انت بتقول على نفسك انك بطل، انت كذاب ومنافق. سوبرمان بيقول له ما موتش حد من زمايلك وما عملتش حاجه لدماغك، كل الوهم ده عشان اوريك مدى بشاعه ان الانسان يستخدم قدراته في طريق القتل والانتقام. مانشستر بيقول له انت واهم وبتحلم. فسوبرمان بيقول له كويس، الاحلام دي حاجه كويسه بتحسن مننا وبتطورنا، وانا اقسم ان انا هحقق الحلم بتاعي اللي انا اعيش في عالم فيه شرف وعدل وكرامه، واللي انا مش هبطل قتال من اجل تحقيق الحلم ده. بيقبض عليهم بعد كده وبياخد السفينه بتاعتهم. الرئيس الامريكي ليكس لوثر بعد كده بيطلب من مانشستر بلاك ان هو يقود فريق سويسايد سكواد، وهو بيوافق. بعد كده بنشوف ان هو بيروح عشان يحرر دومز داي علشان يتصدى لخطر امبيريكس. اول لما بيتحرر دومز داي بيهاجم اعضاء فريق سويسايد سكواد. مانشستر بلاك بينجح في الهروب، بس قبل ما بيهرب بيعرف يحول الغضب اللي موجود عند دومز داي تجاه سوبرمان ويوديه تجاه امبيريكس. هو بعد كده مانشستر بيعرف الهوية الحقيقيه بتاعه سوبرمان ان هو كلارك كنت. بيعرف مجرمين كتير المعلومه دي وبيتحكم فيهم عقليا عشان يهاجموا قرايب واصحاب سوبرمان. يوما ما سوبرمان بيرجع للبيت بيلاقي مراته لويس لين مقتوله وجنبها مانشستر بيقول له انا اللي قتلتها، هتعمل ايه للراجل اللي قتل مراتك؟ يلا موتني. بنشوف ان سوبرمان بيفكر وبيقول انا احتراما لمراتي انا هدفنها ومش هعمل لك حاجه. مانشستر ساعتها بيقول لا، كل اللي انا عملته دلوقتي بيتحطم. وبيطلع ان كل ده وهم، وان لويس لين لسه عايشه، وان هو عمل كده عشان يكسر المبادئ بتاعه سوبرمان. هو بعد كده بيحس ان هو بقى شرير قوي، بيخلي السوبر فيلنز ينسوا حقيقه ان سوبرمان هو كلارك كنت، وبعد كده بينتحر باستخدام قدراته. اخته بعد كده اللي اسمها فيرا بلاك بتقتحم مقر الكونجرس الامريكي ومع اعضاء فريق ذا إليت. بتقول العالم دلوقتي ده بقى ملكنا واحنا حكامه، عشان الحكام الحاليين سلبيين جدا، مش بيعملوا حاجه تجاه الجوع والفقر والحروب والتلوث. بيجي الجاستس ليج، هي بتقابل سوبرمان بتقول له انت اللي قتلت اخويا. بيخشوا في معركه، الجاستس ليج بتتهزم وبيموت منهم ناس كتير. وندر وومن الجريحه بتقف في مقر الامم المتحده، بتكلم شعوب العالم بتقول لهم احنا خسرنا خساره وحشه قوي، انا محتاجاكم كلكم تتحدوا معانا علشان نعرف نتغلب على خطر ذا إليت. وده اللي بيحصل. بنشوف جيوش العالم مجتمعه بتبقى قصاد ذا إليت، وبعدين بيطلع ان كل دي مسرحيه من تدبير جاستس ليج وإليت علشان يوحدوا جيوش العالم كلها على خطر مشترك. عشان جايا اللي بتمثل الارض كانت اتخنقت خلاص من البشريه وكانت على وشك انها تدمر الكوكب، دلوقتي شافت ان سكان الكوكب بيتحدوا، قالت خلاص انا هتراجع عن فكرتي لتدمير الارض. فيرا بلاك ما عندهاش اي مشكله انها تبقى الشريره في عيون الناس مقابل انها تنقذهم، وانها على عكس اخوها هي طيبه وعايزه تنقذ الجميع. هي بعد كده بتكلم الجاستس ليج بتقول لهم انا خدت بالي ان في
عمليات انتوا مش بتقدروا تقوموا بيها عشان سمعتكم الدوليه، انا بقترح عليكم انكم تنشئوا فريق جديد يبقى اسمه جاستس ليج اليت. ده يعمل العمليات السريه، هيبقى تحت قيادتي. سوبرمان بيرفض وبيشك فيها، هي بتقول له انا مش اخويا، انا شخص مختلف عنه. بيقول لها المناقشه انتهت، بس بيتفاجئ ان في اعضاء من الجاستس ليج بيروحوا ينضموا للفريق الجديد بتاعها، من ضمنهم فلاش اللي هو وولي ويست والجرين ارو. احنا دلوقتي ممكن نتكلم على اعضاء الفريق الاصلي وقت لما تكون. انت عندك اول واحد قائد الفريق مانشستر بلاك، انجليزي على طول بيشرب سجاير، ده قضى طفوله صعبه، نشأ على حب السوبر هيروز. بعد كده اكتشف ان الطريقه الوحيده لمحاربه السوبر فيلنز هي انك تقتلهم. ستايل اللبس بتاعه فيه شبه من ستايل جيني سباركس بتاعت فريق ذا اوثوريتي. قدراته هو التحريك الذهني، الطيران، القدره على انشاء فورس فيلد، القدره على قراءه والتلاعب بعقول الاخرين سواء كانوا بشر او كانوا حيوانات. بيعرف ينشئ اوهام وبيعرف يطلق طاقه ذهنيه بتاثر على عقول الاخرين. بعد كده عندك ميناجري، واحده من بورتوريكو اسمها باميلا. الحكومه الامريكيه خطفتها وهي صغيره، عملت عليها تجارب، بقيت هوست لطفيليات فضائيه بتعرف تشكلهم على اي شكل او تخليهم اسلحه، عندها قوه بدنيه وبتطير. وقت لما مانشستر بلاك كان بيتحكم عقليا في المجرمين وبيخليهم يهاجموا قرايب واصحاب سوبرمان، هي كانت على وشك انها تقول لسوبرمان ان مانشستر بلاك السبب، بس هو بيديها سكته دماغيه وبيدخلها في غيبوبه مش بتفوق منها لغايه دلوقتي. بعد كده عندك كولد كاست، امريكي من اصل افريقي اسمه نيسان جونز، عينه اليمين طايره من وهو صغير، عنده قدرات كهرومغناطيسيه بتخليه يتحكم في الجسيمات في المستوى دون الذري، وبيعرف ينشئ موجات كهرومغناطيسيه، وهو قوي بدنيا، بيطير ومقاتل ممتاز. اخر عضو في الفريق الاصلي هو هات، ياباني اسمه الحقيقي رامبو تاتك، عنده قدرات سحريه، بيعرف يستدعي شياطين، بيعمل تعاويذ، وهو حاجه كده اسمها ايرث اليمنتال، بيعرف يغير من شكله وهو متصل بالارض، وبينفس النيران. مقر عمليات الفريق هي قلعه بتطير عندها وعي اسمها باني، هي في الاساس مستعمره بكتيريه من بعد تاني، هم بيجيبوها هنا بيستعبدوها وبيشيلوا قلبها، وهي موجوده بين الابعاد. بعد ما مانشستر بيموت بتنضم اخته اللي هي فيرا بلاك، هي ما عندهاش قدرات، دراعاتها الاتنين مقطوعين من تحت الكوع، فهي عندها دراعات اصطناعيه بتعرف تشكلها على شكل اي سلاح هي عايزاه، وبيدوها قوه بدنيه وفيهم تكنولوجيا كبيره جدا. برضو بينضم للفريق ميناجر 2، دي تبقى اسمها سونيا، تبقى اخت باميلا اللي هي ميناجر الاولانيه، بتنضم للفريق عشان عايزه تنتقم من مانشستر بلاك على اللي عمله في اختها، وانها دخلت في غيبوبه، بس بتلاقيه مات، فبتحكس الغضب والحقد والانتقام ده كله على اخته وعلى الفريق، وبتتسبب في مشاكل كبيره جدا للفريق. في نيو 52 ريبيرث الفريق بيتغير، اعضاء الفريق بيبقوا متكونين من قائد الفريق اللي هو مانشستر بلاك، كولد كاست مش بيتغير، كلاريون، جارديان، كيت فلاش، ترينيتي، باور جيرل، وندر جيرل، وبيبقوا مبعوثين في مهمه ان هم يدوروا على سوبر بوي. بالنسبه لظهور الفريق في الاعمال الفنيه، فهم ظهروا في فيلم الانيميشن سوبرمان فيرسس ذا اليت، وظهروا في مسلسل اللايف اكشن اللي هو سوبر جيرل. بس كده، دي كانت حلقه سريعه اتكلمنا فيها على ذا اليت في الكوميكس وعن اعضائه، وانا عايزك دلوقتي تقول لي في الكومنتس انت ايه رايك في الفريق ده، انت كنت تعرفه قبل كده ولا لا. احنا الحلقه الجايه هنتكلم على حاجه جديده، لغايه الحلقه الجايه ما تنساش تعمل لايك وشير، ولو انت مش عامل سبسكرايب اعمل، وما تنساش تضرب الجرس.